كل شيء صراحة. انا دي هذه اول مره انني غادي نخدم يعني ان فيديو، يعني بسمحوا لي يعني ما غاديش نكون كنشرح يعني بطريقه محترفه، ولكن كنتمنى انه يكون عجبكم، ولا عجبكم ما تنساوش لايك. دونك اول حاجه قلنا هي كومون اون بو ديبلاسي يعني لي فيشي، ça veut dire يعني لي فوتو لي ميوزيك لي فيديو. دونك يعني اول حاجه خاصنا نديروها يعني ركزوا معايا صافي. دونك غادي نكليكيو على هاد البوطون هادي ديال امبورتي لي فيشي، كنكليكيو عليها فوالا. ابري كنمشيو يعني لومبلاسمون اللي دايرين فيه يعني لي فوتو حنا ديالنا يعني لي فيشي بصفه عامه. دونك هنا عندنا هنا بيرو فوالا. دونك غنكلي فوالا غنمشي فيشي انا اللي دايره فيه لي فوتو ديالي لي ميوزيك. جو كليك ici donc choisir ça mariage. Choisis, je sélectionne ceci, donc voilà. Donc voilà, ils sont déplacés ici. Alors j'ai ici la musique, ici des vidéos. Donc j'ai tout. on utilise يعني كنستعملوا هاد الطريقه هذه يعني في جميع الحالات، سواء ميوزيك ولا فوتو ولا ايماج. دونك كاين جو سيليكسيون يعني هادو فوالا، يعني كنحطهم يعني في البلاصه ديالهم. تسنى فوالا هما بربع بيهم يعني ديبلاصات لينا هنا. الا بغينا نديرو اغنيه نختار نختار شوف هادي ديالاش. دونك نختار هادي كان تاهي كنديرها لا ميم شوز، اني كنحطها يعني في البلاصه اللي حنا في البلاصه ديالها يعني شو سامبلومون. ابري بغينا نديرو ان فيديو فوالا، نختار هذا تا هو نحطو هنا فوالا. هما كاملين ديبلاصيو لي هنا فوالا كيف ما كتلاحظوا انه كون. دونك دابا غادي يبقى لينا ان غنكليكيو على هاد سيرسور، غادي نحركو يعني حتى البلاصه اللي خاصو يتقرا فيها فوالا. كليكي هنا يعني هما كيتقراو يعني او ميم طون. فوالا يعني صافي تقاد لي فوتو تبقى غير الاغنيه هي اللي كتقرا. دونك نرجعو دي بلاصتو. ابري يعني هنا كيفاش يمكن لنا يعني واش نزيدو دي فوتو في هاد لابار هادي ديال كوفرمون. يعني الا بغينا دي فوتو يعني او ميم طون ولا ان فيديو يعني او ميم طون يعني حتى هو. دونك غادي تنتبهوا معايا، غادي نختار هنا شي حاجه. دونك غنختار هادي ركعتي، غادي نديرها هنا سويسي فوالا ديبلاس. دونك مشات لي ديريكتومون يعني انا غنجي هنا غنديبلاسيها يعني في بلاصه اللي بغيت كاين ديبلاسيها هنا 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 هنا. المهم انا اختاريت هنا. دونك هنا يمكن لي نتلاعب بني بالزواق ديالها نديرها فيما بغيت. دونك انا اللي حره في الاختيار ديالك. دونك اختارت نديرها انا بحال هكا. دونك علاش لا. دونك ريغاردي هنا غتقرا ليا يعني بنفس الوقت. راك شوفوا يعني كيف ما لاحظتوا معايا انها كتقراو يعني هنا او ميم طون يعني حاجه زوينه كتقراو ليا يعني او ميم طون. دونك ابري يعني هذا يعني غير بالنسبه انني كيفاش يمكن ليا اجوتي هنا دي فوتو يعني حتى اللي بغيت يمكن اصلا اجوتي حتى دي ميوزيك. علاش لا. نختار عندي شوف دي دياس لا نشوف شي حاجه زوينه. شوف دي دياس نو هادي غير ديال لافوي لي انا. دونك شنو نختارو
دونك اختاروا هادي حتى يمكن نديبلاسيو هنا، حتى يمكن نديبلاسيو هنا في لا فوا ولا في الموسيك يعني. هاي دونك لو فوالا هادو كاملين بالنسبه اللي بغيتي ديبلاسي لي فوتو بيان لو ميوزيك او بيان لي فيديو يعني. انا عاوتاني رجعت لكم. دونك في الاول تعلمنا كيفاش يمكن لنا نديبلاسيو يعني لي فوتو بيان لي ميوزيك و لي فيديو في لا بار دو كرونولوجي. دابا غندوزو للمرحله الثانيه، هي كيفاش يمكن لنا اجوتي لي ترانزيسيون او بيان لي فيلتر ولا لو شيمان داكسي. يعني هادو كيبقاو يعني ساهلين، يعني شي حاجه اللي يعني سهله، يعني بلا ما انك تفكر يعني بضربه غادي ديرها. دونك اول حاجه نبداو بلي ترانزيسيون. فوالا كليكو على هاد البوطون دي ترانزيسيون. ابخي فوالا عندنا هنا تو لي ترانزيسيون يعني عندنا كاملين اللي كاع اللي بغينا. دونك اختار شي واحد منهم، دونك اختار هذا. فوالا هادي بلاصه ليا. دونك فوالا ابخي هنا هادي هادي هادي. دونك صافي هما دارو كاملين. دونك هادي دونك ابخي يعني غندير هذا سيرزور. دونك ابخي غنكليكيو هنا، شوف كيفاش غادي تقراو. حنا كندوزو بالزربه غير لحقاش ما بقاش هادوك كانوا ملاصقه وحده حتى وحده. ابخي سي بون يعني هما كاملين دازو لا ترانزيسيون. دابا غندوزو لي فيلتر. دونك هما كليك على البوطون ديال فيلتر اف اكس، كتجيب اف اكس. دونك عندنا هنا تو لي فيلتر كاع اللي حلتي ليها كيف ما كيقولوا لي حلتي لها فما غتلقاها. هي كاينه. دونك عجبتني هذه ديال لي بول، كليكيو عليها. ابخي كنديروها يعني على ليماج يعني بحال هكا بهذا الشكل. ابخي نديرو هاد ليكلير هاد الايماج هادي. ابخي ندير ديكالاج دي كولور كل وحده باش كتميز. ابخي ندير هذه الميغوار. ندير ديال اوتو سكتش. باش نشوفو هادي مالها ومشي واحد فيكم يكون عينهم خايبه تبلونطا ليها. دونك غادي نتسنى هذا نشوف مالو. تبلونطا. دونك ها صافي ورجع ليا خدم. دونك ابخي كيف ما قلنا غنديروا لي فيلتر. دونك اختار لنا هاد اوتو سكتش يعني هاي الديبلاسات ياك. ابخي غادي عليو نقراوهم كاملين. ابخي فوالا هو كيتقرا دابا. فوالا هادو لي فيلتر لي بول لو ترانزيسيون يعني في وقت واحد. هاو هذا ديال ليكليراج. هادي ديال الميغوار كيف ما درناها. هادي ديال اوتو سكتش اللي كترسم. دونك يعني هادو شي حاجه يعني اللي باينه اللي راه فريمون بزوين. دونك بخي يعني بعد ما درنا لي ترانزيسيون لي فيلتر دونك نديرو شيمان داكسي. دونك غنكليكو على البوطون هادي ياك. هذا حاله خاصه ديالو. دونك هنا كاينين غير 10 ديال لي شيمان داكسي. دونك كنختار واحد منهم. دونك عجبني هذا، اختاروا هذا علاش لا، واختاروا هذا، اختار هذا، اختار هذا. دونك اللي ما غاديش نديرهم كاملين. دونك غندير غير الحد هادي باش تقرا ياك.
فوالا هما كيف ما كتشوفوا يعني زوينين، لا بأس بهم كيف ما كيقولوا. دونك يعني ابخي ملي تعلمنا هادو لي ترانزيسيون، ابخي ملي تعلمنا لي فيلتر و سميتو ولا شما داكسي، دونك يعني هادو شي حاجه زوينه يعني. رجعت لكم عاوتاني. دونك يعني بعد ما ان درنا يعني دوك المراحل بجوج، دابا باقي لنا ديال كيفاش يمكن لنا نقطعوا يعني الصوت لا فيديو ولا لا فوتو، يعني يمكن نقطعوها حنا مبغيناش نقصروا منها ولا نكبوا. المهم داكشي كيفاش يمكن لنا كوبي يعني لا سوا قال شي اللي ذكرت دابا. دونك يعني هنا كنلاحظوا بان عندنا الاغنيه ولا فو عندنا اكثر من يعني طوال اكثر من يعني لا فوتو ياك. دونك نديرو ريغارد هنا غادي ناخذ هاد الصغير ياك، غنبقى غادي بيه يعني حتى لين كيساليو ليا غير لي فوتو يعني ماشي اغنيه. كنلاحظ انها كتسالي هنا ياك. دونك شغندير كليك على هاد البوطون هادي هاي فوالا، كندير فراكسيوني. دونك هما بجوج تفراكسيوني يعني بجوج تقسموا. دونك عندي دي سبريمي ياك. دونك هادو هما بجوج يعني بغيت نقصر حتى من هادي. دونك غادي مثلا هادي غنجي حتى لهنا بغيت نقسمها. دونك هاي دونك هاي تقسمت ليا يعني هما بجوج يعني تقسموا ليا. دونك يعني يمكن لي نسبريمي يمكن نخليه بون. دونك انا بغيت نسبريمي مابقاش مني من ندير بيه. دونك لو فوالا يعني هنا درنا يعني طرق بجوج كيفاش يمكن لنا نسبريمي يعني سوا هادو الموزيك وبيان فيديو ولا الصورة فوتو يعني اللي كان. دونك هادي هم دونك بون هما هادي نقصر حتى هي اللي بغيت بجوج يعني هادو بجوج او ميم طون. يعني بغيتي دير كل حاجه بوحدها ولا كاين غير بغيتي تختصر على الوقت يعني ها هي. دونك عادي دونك عادي. ولا كاين شي وحدين كيديروا واحد الطريقه يعني غير هذيك باش يلا يعني هذيك بالنسبه غير الا بغيتي غير زياده ناقصه عندك ياك. دونك هانتوما شوفوا هنا كتحبس هادي. دونك كنكليكي على هادي فوالا كنجيب سال هنا نقصرها. شتي هاي ولات صغيره دابا كيف ما شفتوا. هادي حتى الا بغيت نقصرها علاش لا دابا غير كتحبس. دونك هي حتى هي كنقصرها يعني لا ميم شوز. ندير اصلا معرفه راسي هادي. دونك هادي غنسبرما الا بغيت. فوالا هو كاملين قصارو يعني ولا قصيرين يعني حتى الفوطو بغيت نقصرها هادي بغيت ندير لها هكا. هادي غير بالنسبه للترانزيسيون يعني انا الا بغيت ندخل وحده وسط وحده كيف ما كيقولوا باش نختصر الوقت وصافي. ندخل هادي هنا
حتى هادي اللي بغيت نقصرها. فوالا هما دونك هما قصارو يعني ولاو حتى المد ديالهم ولات قصيره يعني مبقاش طويله. هادي اللي بغيت غير نسوبريمها، لا سوبريميت هادي. دونك هيا يعني كيف ما كتشوف. دونك من بعد يعني هادي لا كاتريام شوط اللي خاصنا نديروها. دونك يعني فكرت عاوتاني كيفاش يمكن لينا كابتوري يعني هاد البوطون هادي كيفاش يمكن لينا كابتوري لا فيديو، كابتوري ليكرون ديريكت. يعني هنا الا كانت هاد بحال دابا انا كيف ما كندير دابا معاكم، يعني انني كنسجل هداك الشيء انا اللي كنديرو في الباسي. اخي كاين هادي كابتور لا فيديو، يعني الا كانت عندي كاميرا يعني خساره ما عنديش الكاميرا، وهادي امبورتي دوبي ديجيتال ميديا، يعني هادي ديال السي دي، وهادي ايماج باغ ايماج، هادي ديال لي زيماج. يعني بغيتي دير يعني ايماج يعني يعني دابخي شي كلي ولا شي حاجه، دابخي هادو هما يعني هادو هما كوم كابتوري. دونك نجرب كابتوري ديكرون اون ديريكت. دونك هي يعني كتسجل هداك الشيء يعني انت اللي كتقولو.